الله أكبر. مدينة الشيخ مسكين، مدينة الشيخ مسكين، 28/4/2013، إحراق أحد المنازل. الله أكبر. الله ينتقم منك يا بشار، اللهم احرقه في هذه النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. يقوم الآن الجيش الحر في هذه المدينة بالتصدي. وين؟ الله أكبر، لا إله إلا الله. هاي أيضا إحدى المنازل محروقة. الله أكبر، الله ينتقم منك يا بشار. 28/4/2013. الله أكبر، الله أكبر، الله ينتقم منك يا بشار. اجتمعوا يا الدول العربية، شوفوا شو لا، الدول العربية والمعارضة بتجتمع بس فقط في الفنادق بخمس نجوم، أما الأهالي في هون في الداخل في سوريا ما حدا ناظر لهم. اقطع الطريق، اقطع الطريق، اقطع الطريق. هاي العالم شو ذنب المدنيين؟ شيخ مسكين، الجيش الحر بيطلب مؤازرة، بيطلب ذخيرة. كل الجيش الحر بالقرى البرانية بده مصاري مننا، بده كله بحقه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا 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 يا، لا يا زلمة.